السلام عليكم البنات، الاخوات، خواتاتي الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن احوالكم يا ربي. فيديو جديد نبداوه بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو بهاد التحفة خواتاتي ديال الجلابه، تحفة زويونه، جلابه ما شاء الله كتحمق، مخدومة بالطرز والعقاد كما كتشوفوا في la vidéo. الصراحة زويونه، انيقه، عملية. الثوب ديال هاد ال daim diagonal البنات المزيان، حاجة زوينة سخيخنه خريفيه وشتويه، ماشي الكريب البنات. هذا راه الثوب سخيخ، الثوب زويون بحال كما قلت لكم ال daim، راه الثوب ديال هاد daim diagonal. Les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، والثمن 220 درهم. كتجي ما شاء الله زويونه. وكذلك هاد الجلابه حتى هي بالطرز والعقاد كما كتشوفوا، مطروزه على الكميمات وعلى هكا وبالعقاد كما كتشوفوا في الفيديو. الثوب ديالها البنات الكريب، هذه الكريب الممتاز، حاجة مزيانه. الالوان اللي فيها كما كتشوفوا الوان زويونه. les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، والثمن كذلك 220 درهم. كتجي simple، زويونه، انيقه. العشاق الجليليبات ديال الكريب مازال اختي راه ماشي شي برد كاين، مازال كيتحتاجوا هاد الجلالب ديال الكريب. وكذلك هاد الكسيوه، هذه كسيوه من النوع الممتاز، كسيوه الثوب قطيفة البنات، الفودان زويون، حاجة مزيانه ما شاء الله. les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، 4 XL. كتجي غزاله، كلوش من تحت، كتجي عملية للمحجبات وغير المحجبات، بالصدايف البنات هابطين. كديري معها الفولار بحال هذا الشكل، كتجي واحد العباية اولا واحد الكسيوه ما شاء الله كتحمق للمحجبات. الاخوات اللي كيديروا النقاب راه زويونه ما شاء الله، عملية. والثوب ديالها راه الفودان البنات سخيخن ديال هاد الوقيته. وكما قلت لكم فيها les tailles من الصغير حتى الكبير، ال XL، double و 3 و 4 XL، يعني فيها الوفا خواتاتي للدبدوبات. والثمن البنات 210 دراهم. كذلك اخواتاتي هاد الكسيوه هذه حتى هي كسيوه ما شاء الله بالصدايف هابطين حتى لتحت، وعندها ال col البنات كما كتشوفوا ال col ديالها طالع هكا. خياطة متقونه، خياطة زوينة، الثوب زوين كما كتشوفوا. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 220 درهم. راه كتجي ما شاء الله في اللبسه كتحمق البنات، زويونه انيقه للاخوات المحجبات اللي كيبغيو اللي يديروا النقاب، كيديروا اللباس المستور، والدبدوبات ديالنا كيبغيو بحال هاد العبايات، وراه عندها الجياب البنات. وكذلك هاد الكسيوه هذه كسيوه رائعة، نوع الثوب القطيفه الفودان البنات، سخيخنه ديال هاد الوقيته، خريفيه، كسيوه خريفيه، حاجة مزيانه. les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، 4 XL. الالوان اللي كتشوفوا راه كتقولهم السيدة في الفيديو، الوان فيها بزاف، كتجي كلوش البنات كما كتشوفوا. وبالصدايف البنات هابطين حتى لتحت، مريحه، عملية، انيقه ما شاء الله. وفيها la taille حتى 4 XL. الدبدوبات ديالنا مرحبا بكم اخواتاتي والف مرحبا. انا كنجيب لكم هكا العريض، كنجيب لكم حاجة اللي تجي لكم، وكنجيب لكم المستور. الله يسهل عليكم، ما دعموني بواحد j'aime الله يحفظكم. اللي وصلت هنا ومازال ما دارتش j'aime ديرها، الله يسهل عليك. واللي دارتها في الاول تحيدها تعاود ديرها حيت ما كتحسبش. كذلك هاد الجليليبه هذه اللي كتجي بالجياب والشوشات هابطين تحت الجياب، وحتى في هكا في صدر جوج شوشات بالقبه البنات. الثوب ديالها ال daim diagonal، حتى هي ال daim الممتاز، سخيخنه انيقه ديال هاد الوقيته، عندها جوج فتيحات في الجناب البنات، كتجي زويونه، الشكل ديالها زوين انيق. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، والثمن 210 دراهم. كتجي ما شاء الله زويونه، انيقه، غزاله، رائعة هكا مع les bottes البنات في هاد الوقيته. الخدمة الاخوات اللي كيخدموا، الخرجات، للسفر، الصخرة هكا، كتجي زويونه، عملية، انيقه ومختلفة هاد الجليليبه هادي، وزويونه بزاف، وعندها داك الجياب عاطينها واحد الشكل رائع. هانتوما البنات كما كتشوفوا الصور راه كيدوزو. وكنذكركم اختي بالتوصيل المجاني مازال مستمر، التوصيل المجاني ابتداء من جوج ديال القطع. ديتي اختي جوج قطع جوج موديلات غادي ندير لك التوصيل فابور حتى لباب الدار، حتى توصلك اختي la commande، عاد خلصي غير البياسات ديالك، اما التوصيل كيبقى عليا. لهذا كنقول لك اختي دعميني بواحد j'aime، الله يسهل عليك باش الفيديو ديالي يطلع. وكذلك البنات هاد التحفة ديال الكسيوه، كسيوه انيقه للدبدوبات ديالنا اللي كيبغيو الوفا وكيبغيو شي حاجة عريضة، وحتى الاخوات اللي عندهم وزن عادي راه كاين la taille ديالكم اخواتاتي. مرحبا بكم والف مرحبا. هاد الكسيوه بالصدايف راقية جدا كتحمق ما شاء الله، توب diagonale البنات اللي كيكون بحال الدان سخون وزويون ورطيطب ما شاء الله، كتجي انيقه بالصدايف وكتجي بالسيور. تقدري اختي تحزمي هاد الكسيوه تجي بواحد الشكل في شكل، وتقدري اختي تخليها مفتوحة وتقدري تخليها هكا simple. عندها لاستيك في اليدين، كتجي بالقب وكتجي بالصدايف هابطين حتى لتحت، انيقه زويونه محترمه المحجبات وغير المحجبات. les tailles اللي فيها L XL double XL 3 XL حتى 4 XL اختي، اختي حتى 4 XL. الدبدوبات ديالنا مرحبا بكم والف مرحبا. بغيتو لوفا في هاد الكسيوه راه كاين، دخلي عندي اختي الخاص سكرينيها ودخلي عندي الخاص الواتساب ديالي وغادي نصيفط لك اللوينات هكا باينين بحال هكا. مرحبا بك والف مرحبا. ديتي اختي جوج بياسات التوصيل مجاني حتى لباب الدار، ما عليك اختي غير تواصلي معايا ومرحبا بالجميع. والثمن ديالها البنات 240 درهم، راه كتجي ما شاء الله زويونه. هانتوما البنات هادي راه محزمه كتجي بواحد الشكل زوين هكا، واحد les bottes اختي واحد الصبيبيط زوين هكا، كتجي رائعة في اللبسه وانيقه وعملية، واللوينات كاملين اللي فيها اللوان زوينين. شوفوا هاد ال vert هذا اولا هاد ال pistache هذا كي كيجي رائع ومستور وعملي وزوين بزاف بزاف البنات هاد الموديل. كذلك اخواتاتي هذا الموديل موديل رائع للمحجبات 100%، صحابة الخمار اللي كيديروا النقاب، الخمار، اللباس المستور الواسع. هاد l'ensemble هذا راه زوين بزاف بزاف، كيجي هكا بالصايه والخمار ديالو من الفوق، عندها هذاك الخمار ديالو من الفوق عندها واحد البابيون وعندها واحد لاستيك هكا زويون على اليدين زويون، المهم عاطي واحد الشكل رائع كما كتشوفوا. الثوب ال crêpe rose البنات المزيان، crêpe rose المزيان، les tailles اللي فيها ال M L XL double XL 3 XL، فيها الوفا خواتاتي، والثمن 230 درهم. كذلك البنات هاد l'ensemble هذا ensemble تحفة حتى هو زويون ما شاء الله، الثوب ديالو diagonale حتى هو راه diagonale، راه دابا يعني دار ضجه في كل شيء في مواقع التواصل الاجتماعي، في les ensembles، في الكسيوات، في الجليلبات، في كل شيء البنات هو اللي دارج دابا على الموضة هاد الثوب هذا. صراحة زوين. les tailles في هاد l'ensemble هذا les tailles اللي فيه L XL double XL حتى 3 XL، يعني فيه لوفا خواتاتي. عندها واحد 5 ديال الصديفات دايرينهم هكا زويونين، وعندها البليات هابطين باش ما تبانش اختي الكريشه ولا يعني ما يبانش تفاصيل الجسم كاملين. والثمن ديالو 250 درهم، راه كيجي ما شاء الله في اللبسه رائع وغزاله البنات ومحترم وطويل كما كتشوفوا في الصور، راه داكشي اللي غيوصلكم، وراه الصور عاد ما عطينوش الحق ديالو. هاد l'ensemble هذا راه الواقع احسن بكثير. والتحفه اللي جبت لكم والجديد هي هاد الكيطمه اختي للمحجبات وغير المحجبات، طقم متكون من قطعتين عفوا، كتجي هكا مستورة وزويونه بالسروال هكا كما كتشوفوا، عنده لاستيك هكا، لاستيك ماشي شي سروال اللي مزير عادي، تقدري اختي ديري له هاد اللعيبة كما في الفيديو يجي شوية عريض. المهم الشكل ديال هاد الكطمه هادي زويونه. الثوب المونطوني تركيا البنات، هذا راه موديل تركي والثوب ديال تركيا، ما عندهاش الجيابه اختي، وكتجي انيقه وكتجي زوينة. les tailles اللي فيها L XL double XL 3 XL، والثمن 280 درهم، راه كتجي كتحمق في اللبسه، راه مستورة وزوينه. كذلك اخواتاتي هاد الكتمه الثوب ال molletonné lycra تركيا حتى هي كتجي مستورة، حتى هي بالفتيحات في الجناب، عندها واحد السير هكا مصوب هكا كيبان زوين هكا كما كتشوفوا في الابيض، كيعطي واحد المنظر زوين للكتمه. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، كتجي ما شاء الله مستورة، والثمن 260 درهم. كتجي غزاله رائعة، عندها الفتيحات في الجناب، السروال هو ما عندوش لاستيك اخواتاتي، عندها القب مستورة عملية انيقه. مهم هاد الكطمه هذه للمحجبات 100% كتحمق. مهم اخواتاتي انا كنجيب لكم غير الجديد، كنجيب لكم اللباس المستور المحجبات وغير المحجبات، وانت اختي ما عليك غير ديري لي واحد j'aime و partage مع الاهل والاصدقاء، الله يسهل عليك باش العائلة ديالنا تكبر في هاد القناة ان شاء الله، ونبقى نجيب لكم الجديد ونستمر في الفيديوهات ديالي باذن الله. وكذلك هاد الكطمه حتى هي كطمه مستورة، كطمه انيقه، توب molletonné lycra تركيا، كتجي انيقه حتى هي، عندها جوج فتحات في الجناب، جاية بالقب هكا وجاية بالسروال عريض، انيقه للمحجبات وغير المحجبات، رائعة هاد الكطمه هادي مستورة. les tailles اللي فيها L، XL، double XL، حتى 3 XL، فيها اختلافه، والثمن ديالها 260 درهم. حتى هي كتجي ما شاء الله كتحمق في اللبسه، كتجي غزاله رائعة. المهم اش غنقول لكم، كتحمق وصافي. المهم عجبتني انا، لا هي لا هذيك اللي قبل منها. كذلك هاد الكطمه حتى هي اللي لقات اقبال، كطمه طويلة انيقه للمحجبات وغير المحجبات، ثوب ال molletonné رائعة، الجودة الممتازة، كتجي بالسروال عريض وكتجي ديال الفوقانيه ديالها كما كتشوفوا طويلة وعريضه وعاطيه واحد الشكل زوين هكا، بحال تقريبا بحال الجلابه اخواتاتي، وبالسروال كما كتشوفوا عندها الجياب اليدين ديالها شوية منفخين، كيعطي واحد الشكل زوين. واللي زوين فيها les tailles حتى 5 XL، يعني فيها ال XL، double 3 4 5 XL، والثمن 270 درهم. الجديد اخواتاتي هاد الكطمه اللي دايرة ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، كلشي بغاها، كلشي حمق عليها، وكلشي كنشوف باللي كيلبسها. الصراحة كطمه ما شاء الله، الثوب ال molletonné الممتاز، les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 290 درهم. كتجي ما شاء الله مستورة انيقه للمحجبات، فضفاضة زويونه، دايرة ضجه كما قلت لكم في مواقع التواصل، رائعة وغزاله. وكذلك هاد الكطمه هذه حتى هي كطمه رائعة oversize كما كتشوفوا، qualité ممتازة، توب molletonné lycra، طيط اللي فيها L، XL، double XL، 3 XL، والثمن 240 درهم. راه كتجي ما شاء الله زوينة في اللبسه. وكذلك هاد الكطمه صراحة كطمه زويونه حتى هي كطمه انيقه، توب ال molletonné الممتاز، كتجي مستورة، كتجي زويونه لعشاق هاد style ديال الكطمات اللي كيكونوا شوية هكا ما طوالينش حتى الركبة، كيكونوا عاديين. les tailles اللي فيها ال M، L، XL، double XL، والثمن 230 درهم. راه كتجي ما شاء الله في اللبسه غزاله انيقه رائعة، والثوب ديالها ال molletonné فيها هكا شي خطوط عاطينها واحد المنظر زوين و simple اخواتاتي، كتجي غزاله غزاله. الاخوات اللي كيبغيو يلبسوا ال sport، اللي كيبغيو هكا، مهم عملية sport، عملية مزيانه للخدمة لاي حاجة. هانتوما السروال ديالها راه باين في الفيديو اخواتاتي، راه عريض، ماشي ما عندوش لاستيك اولا باندا، راه عريض. وندخلوا اخواتاتي في البيجامات، جبت لكم واحد التشكيلة من البيجامات متنوعة، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم كاملين. وهاد البيجامه هادي كتجي بيجامه بال peignoir ديالها، وال peignoir عنده ال fourrure البنات على اليدين وعلى الطوية ديال ال peignoir، وعندها واحد رسومات مطروزين في الجياب. كيجي هاد ال peignoir والبيجامه زويونين كما كتشوفوا للنفيسات ديالنا، العريسات ديالنا، الاخوات في الدار، سيدات في الدار. كتجي اللبسه زويونه، les tailles اللي فيها ال XL، double XL، 3 XL، والثمن 280 درهم. كتجي ما شاء الله في اللبسه روعه، والثوب سخيخنا البنات، ثوب المبره طويلة بالشبكه كما قلت لكم. في الصدر ديال البيجامه وبال fourrure في ال peignoir، كتجي ما شاء الله رائعه. راه التصاور ما عاطينهاش حقها حتى كتشوفيها اختي وتشديها في يديك. الثوب غزال غليظ زويون انيقه، عندها pliات ما كتبينش الكريشه و les hanches البنات، المناطق يعني اللي في الجسم. المهم هاد ال peignoir زويون والبيجامه انيق ديال هاد الوقيته. الاخوات كما قلت لكم خاصة النفيسات والعرايسات مرحبا بكم والف مرحبا، والاخوات اللي بغاو حتى كذلك مرحبا والف مرحبا. توصيل جميع المدن المغربية اختي، حتى توصلك اختي la commande عاد خلصيها، والتوصيل مجاني ابتداء من 2 ديال القطع. كذلك اخواتاتي هاد التحفة اللي بارطاجيتها معكم في الفيديو السابق ولكن الفيديو ما كملش اخواتاتي، ما عطيتكمش الثمن ديالها. هاد التحفة هادي انيقه ما شاء الله، بيجامه زوينة مخدومة خدمة نقية بالمبره لوكس البنات، الثوب مبره لوكس وبالدونتيل اللي عاطيها واحد الشكل زوين على الصدر وفي الكميمات. هاد الموديل خاص مثلا العرايسات النفيسات، كتلبسيها اختي انت معروضة وانت جاي عندك شي حد، زويونه وانيقه. les tailles اللي فيها L XL double XL 3 XL، والثمن 230 درهم. كذلك هاد البيجامه البنات 3 pièces كتجي زويونه بال peignoir، كتجي رائعة طويلة ما شاء الله، موديل رائع، موديل ديال تركيا. peignoir عنده ال fourrure البنات على اليدين وعلى الطوية ديالو. les tailles اللي ونوع الثوب البنات المبره المحفره. les tailles اللي فيه ال XL double و 3 XL، والثمن 280 درهم. كتجي ما شاء الله زويونه كما قلت لكم في هاد الوقيته ديال البرد راه رائعة. الاخوات النفيسات العرايسات السيدات يعني عامة راه هاد الموديل انيق اختي، كينفع في هاد البرد وزوين بزاف، والالوان كاملة اللي فيها الوان simple. مرحبا بكم اخواتاتي والف مرحبا. بغيتوا اي موديل تواصلوا معايا في الواتساب. bye bye.